عشر سلاف لازلت مسرور يا قلبي بذكر السلاف أهلي ومن مثل أهلي فالسلف والخلاف سادات قلبي بهم دايم وهو في شغف إذا ذكرت صفات القوم دمعي ذراف أوصافهم تعجز الواصف إذا قد وصف كم عابد منهم له السر الخفي انكشاف حوى جميع الفضائل والحلا والضرر قدر عند الله عالي الشرف وما دخل في حماكم لا يخف لا يخاف ومن تعلق بكم أدراك جميع التحاف مني عليكم سلام ألف ما برقراف وقفت بعتا بكم وأنتم غنى من وقاف وليليكم نسب عرفه من قد عرف جدي محمد وانتم بعد جدي خلاف فيكم ورثاته صحات صاف يا خير صاف حطوا نظركم على من بالذنوب اعترف لا تهملوني وشلوا من قداي النكاف مدوا إلى الله يا في حوائجك فني لكم بين أصل ما هو سلاف يا خير ولد بأولاده وأهل راف فاعطف علينا فإنك خير من قد عطاف لا
لك بحر حالي وكم من عبد من اغترف صلاة تغجاك يا حايز خصال شرف ولك وصحبك ومن بين حب فيك تصاف عسى معكم ولا نخلف كما من خلاف لازلت مسرور.